برج الميزان، هي سنتك، Jupiter عندك، إذا ما استفدت منه حق عليك، ما حق علي. بس بدك تنتبه شوي من أول شهرين، ما تخلي حدا ينال منك أو يضحك عليك. بعد تشرين الأول بتغير الجو، شو بيصير؟